اهلا بكم في يوميات منى حمدي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنعمل مع بعض النهارده كيكه هشه وطريه جدا وهتعجبكم، وبيضه واحده هنعملها النهارده. وزي ما انتم شايفين قدامكم، بصوا عامله ازاي هشه وطريه وتحفه. جميله جدا، بسم الله ما شاء الله، هتعجبكم قوي. هنشوف بقى احنا هنعملها ازاي. اول حاجة هنحط بيضة، هي بيضة واحدة اللي هنعملها بيها، بس بيضة بدرجة حرارة المطبخ عشان ما ينفعش تحطيها من التلاجة وتحطيها على طول. وبعد كده بحط لها معلقة عصير ليمون، وممكن تحطي معلقة خل، معلقة صغيرة. وهنا بقى ده المكون اللي احنا هنحطه، وما بتحطيش فانيليا، ما تخافيش، مش هتبقى يعني الكيكة زفرة ولا حاجة. اللي هو كيس فروتي ده باليوسفي. طبعا هي بالبرتقال احلى كمان. الكيس دوت بنحط نصه في الصينية، يعني الكيس الواحد يكفي صينيتين. انا حطيت نصه، وبعد كده بضربه بالمضرب ضربة كده مع البيضة. وبعدين بنحط كوباية سكر وكوباية لبن وكوبايه الا ربع زيت. وهقول لكم ان الكيكه اللي هي كوبايه سكر ده المعيار المظبوط. لو انتوا بتحبوها مسكره قوي حطي كوبايه وربع سكر. لكن للناس اللي زي كده مش بتحب الحاجه مسكره قوي يعني مظبوطه، بنحط كوبايه واحده. وبعد كده بقى ايه، بضربهم بالمضرب كويس قوي. ممكن تعملي بالمضرب دوت او المضرب العادي، او في الخلاط، اي حاجه يعني. خلاص بعد ما بخلص بقى ضرب، حطيت انا هنا كوبايتين دقيق، كوبايتين الا كده. وحطيت معلقه بيكنج باودر. وشوفي لو انت احتجت دقيق تاني، لو لقيت العجينه بتاعت الكيكه سايله بتزودي دقيق تاني. طبعا عجينه الكيكه ما بتبقاش يعني لا سايبه قوي ولا ماسكه قوي، تبقى مظبوطه. يعني مثلا زي ما انتوا شايفين كده، لا هي كده تقيله. فانا ممكن تحط لها فنجان ميه او فنجان لبن. فانا حطيت لها فنجان ميه، اللي هو فنجان القهوه الصغير ده. حطيته لها زي ما انتوا شايفين كده، ده القوام المظبوط بتاع الكيكه عشان تطلع معاكي مظبوطه بالشكل ده كده. انا عايزه اقول لكم ان انا الكيس العصير ده من زمان قوي انا عرفته بالصدفه كده، ما كانش عندي فانيليا وكنت عايزه اعمل الكيكه. وجربته ولقيته حلو جدا. هنا بقى انا جبت صينيه ودهنتها زيت. طبعا احنا اول ما بنشتغل في الكيكه يعني خلاص انت حضرتي حاجه الكيكه وكده، بتروحي مشغله الفرن. على ما بتخلصي عمايل الكيكه بيكون الفرن سخن. فزي ما انتوا شايفين بقى كده، هحط انا بقى الكيكه بالشكل ده كده. وبعدين بحطها في الفرن. طبعا الفرن متسخن على درجه حراره 180. بنشغله من تحت بس، ولو ما اتحمرتش بنشغلها الشوايه. وحطيتها في الفرن وطلعت بقى بالشكل ده. وانا قلبتها بقى في الطبق عشان اقطعها. طبعا كانوا مستعجلين عايزين ياكلوها. طبعا هي كانت لسه سخنة. يعني يفضل انت تسيبها تبرد، يعني حوالي ربع ساعة تلت ساعة كده علشان تبرد. طبعا هي هنا كانت لسه سخنة. شايفين جميلة جدا وهشة وطرية، والاطفال هيحبوها. وبيضة واحدة. طبعا يعني احنا بنحاول يعني نوفر شوية. طبعا هو مفيش توفير ولا اي حاجة، بس يعني على قد ما بنقدر بنحاول. مع فنجان القهوة بقى، وتاكلوها بألف هنا وشفا. ورب تكون عجبتكم الطريقة. ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك لو عجبكم الفيديو.